أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، بنرحب بكم في فقرة جديدة من برنامج روشيتا. روشيتا النهاردة مع دواء من أشهر الأدوية وأكثرها فعالية في علاج الكحة والسعال وتوسيع الشعب الهوائية كمان، كما إنه طارد للبلغم. البلغم اللي بيعوق عمل الجهاز التنفسي بشكل سليم. النهارده روشتتنا مع دواء ميكوفيلين شراب ب10 جنيهات ونصف للأطفال والكبار، كمان إن هو بيعمل على تقليل لزوجة المادة المخاطبة الموجودة بالبلغم وإذابتها، ويجعله أخف حتى يسهل طرده خارج القصبة الهوائية عن طريق المواد الفعالة المكونة له، وهما مادة هيدروكلوريد البروموهكسين ومادة الإسفلين اللي بتقوم بارتخاء العضلات بالشعب الهوائية وتوسيعها. وبناء على هذا هنتعرف على دواعي استعمال الدواء ومكوناته، والنهارده نيجي نتكلم عن تركيب الدواء ميكوفيلين شراب اللي بيعد من اشهر الادويه. احنا النهارده في البروموهكسين والإيسفلين، حيث يحتوي كل 5 مللي شراب من ميكوفيلين على 100 مللي جرام من الإيسفلين و4 مللي جرام إيدلوكريد البروموهكسين، وكمان بيتركب هذا الدواء من إيدوكورفين. ومهم جدا النهارده دواعي الاستعمال اللي بيسمعونا على قناه شمس العالم الذهبيه. يوجد العديد من الاشخاص اللي بيعانوا من مشاكل صحيه بتستلزم فيها تناول دواء ميكوفيلين من اجل التقليل من حده الدواء الالام وعلاجه. ومن اهم وابرز هذه الدواعي الاتي دواعي استعماله ان هو بيستخدم في علاج العديد من الأمراض، منها يستخدم لعلاج الأشخاص اللي بيعانون من السعال والكحة الشديدة وما يتبعها من نوبات تسبب ضيق في التنفس. هو موسع للشعب الهوائية. كمان بيستخدم في علاج الأشخاص اللي بيعانون من تهيج في الجهاز التنفسي نتيجة لاستنشاق مواد كيميائية أو مواد مهيجة بشكل عام، ويستخدم كمان كطرد البلغم ويعمل على إذابته بشكل فعال وتنقية القصبة الهوائية لتسهيل عملية تنفس المريض. يستخدم أيضا لعلاج الأشخاص المصابون بضيق في الشعب الهوائية ويساعد على توسيعها عن طريق المواد المكونة له. يستخدم لعلاج مشاكل الجهاز التنفسي مثل مرض الانسداد الرئوي وتوسيع القصبات الهوائية. كمان ميكوفيلين بيستخدم في الحالات المرضية اللي بيعاني الأفراد منها من حساسية موسمية أو مزمنة زي حساسية الصدر والربو والتهاب الشعب الهوائية وتمدد الحويصلات الهوائية. النهاردة كنا في رحلة مع ميكوفيلين شراب، ولكن الهدف الأساسي بتاعنا أعرف كل شيء عن شيء واحد أفضل، أعرف كل شيء عن شيء أفضل ما تعرف كل شيء عن شيء واحد. النهاردة كنا في رحلة مميزة مع ميكوفيلين. تابعونا على قناة شمس العالم الذهبية.